اليابان حيث يسكن الشيطان، إحدى أعظم الدول في التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي، واحدة من أقل الدول من حيث نسبة الأمية في العالم. لكن ماذا عن الجانب المظلم في اليابان؟ نشأت وحدة سرية أجرت تجارب أبحاث لأسلحة بيولوجية على البشر أثناء الحرب بين الصين واليابان. نفذ عندها الضباط اليابانيون أفظع الجرائم التي ارتكبت في التاريخ. أبقت أمريكا على حياة شيرو إيشي، فالانتقام منه لن يفيدهم بشيء. هذا الرجل ليس بشخص ياباني عادي، لقد كان قائد الوحدة 731. عرفت هذه الوحدة بأنها تعمل في تنقية المياه في القرب من منشوريا، لكنها في الواقع كانت تعمل في تصنيع وتطوير الأسلحة البيولوجية، ولم تكتف بذلك فقط. الوحدة 731. في العام 1932 تم تكليف الطبيب الجنرال الياباني شيرو إيشي بمشروع يحد من الأوبئة في الجيش الياباني. قام شيرو إيشي ببناء معسكر سجناء في إقليم منشوريا المحتل حينها، وأطلق على هذا المشروع اسم الوحدة 731. تظاهرت الوحدة بأن عملها سلمي، وهي في الواقع كانت وحدة أبحاث بيولوجية متقدمة. إلى هنا يبدو الموضوع طبيعيا وخاليا من الدهشة والاستغراب. بدأت روائح الاستخدامات القذرة للوحدة 731 تفوح للعلن، باستخدام السجناء الصينيين والسوفييت كفئران تجارب لأبحاث مجنونة. وتسببت هذه الوحدة في مقتل أكثر من 10,000 من أسرى الحرب الصينيين وأسرى من شبه الجزيرة الكورية ومنغوليا والاتحاد السوفيتي. التجارب التي قامت بها الوحدة 731: تشريح أسرى الحرب أحياء دون تخدير، خوفا من أن يؤثر التخدير على دقة نتائج التجارب. تم التشريح على السجناء بعد حقنهم بأمراض مختلفة، حيث يقوم العلماء بإجراء جراحة على السجناء وإزالة الأعضاء الداخلية لدراسة آثار المرض على الجسم البشري. وأجريت هذه العمليات على مرضى على قيد الحياة، في حين كان يعتقد أن عملية التخدير من شأنها أن تؤثر على النتائج. كما أجريت عمليات تشريح على النساء الحوامل، وانتزعت الأجنة لدراسة انتقال المرض إليها من الأم. تجربة الأسلحة. ربطت الوحدة 731 السجناء بأعمدة على مسافات مختلفة، واستخدمتهم كأهداف لدراسة تأثير القنابل الجرثومية والكيميائية والمتفجرات. تجارب أخرى. علقت الوحدة بعض السجناء رأسا على عقب لمعرفة إلى أي مدى سيظلون يختنقون. حقنت الوحدة السجناء بالهواء لتحديد الوقت اللازم لظهور أعراض السكتة. حرمت الوحدة السجناء من الطعام والماء حتى الموت لمعرفة أقصى درجة يتحملها جسم الإنسان. بعد استسلام اليابان، سارعت الولايات المتحدة الأمريكية للسيطرة على تلك الأبحاث غير القابلة للتكرار بسبب القيود الأخلاقية والقانونية للاستفادة من نتائجها وحرمان السوفييت منها. عمل الأمريكان بقاعدة الإبقاء على الثعابين حية مفيد جدا كي يستخلص الترياق منها بسهولة. فجندوا شيرو إيشي لتطوير سلاح الحرب البيولوجية في الجيش الأمريكي مقابل العفو عن حياته. وكانت فضيحة أخلاقية شهيرة في المجتمع الأمريكي عندما كشفها مقال صحفي، إلا أنها مضت بعد توقيع ميثاق بين أمريكا وروسيا يجرم استخدام وتطوير الأسلحة البيولوجية. وحدة سرية يابانية خالفت الأعراف والتقاليد وتجردت من الإنسانية، ارتكبت أبشع الجرائم الوحشية في دولة باتت تعرف اليوم بالحضارة والتقدم والمدنية. الوحدة 731
ما لم تعرفه عن اليابان.